الله وبركاته. بالنسبه لو كور ديال لي كومبيسيون دو كيلكو ماتيريو اورغانيك دون لير، شفنا لو كور كامل. دابا حاليا ان شاء الله غادي نشوفوا لي زيكزيرسيس. دونك بالنسبه لهاد لابارتي هادي غنشوفوا اول اكزيرسيس قال لك كلاسي لي ماتيريو سويفون. يعني عندنا هنايا هاد لي ماتيريو، هاد المواد هادو غادي نكلاسيوهم. فين غنكلاسيوهم؟ نكلاسيوهم في لي ماتيير اورغانيك وفي لي ماتيير نو اورغانيك. لي ماتيير اورغانيك قلنا هما المواد العضويه، ولي ماتيير نو اورغانيك هما المواد الغير العضويه. يلا دابا حنا درنا الكور. الا كنتو فاهمين الكور وجبد ورقه وستيلو جلس تخدم معايا. واضح؟ نشوف واش هادشي عندك صحيح، واش فهمتي، واش استفدتي شي حاجه ولا والو. حنا اول حاجه قلنا على لي ماتيير اورغانيك. مناش كتكونوا لي ماتيير اورغانيك؟ هذا اول حاجه شفناها في الكور. الكور كامل كان كيهضر على هادشي. واضح؟ دونك شنو هما لي كونستيتيون دي ماتيير اورغانيك؟ بالنسبه لي ماتيير اورغانيك قلنا كيتكونوا من اياش؟ اساسا كيتكونوا من الكربون ومن الهيدروجين. يعني خاص الموليكول اللي تكون عندي ضروري يكون فيها كربون ويكون فيها هيدروجين. مزيان. دونك عندنا ال NH3. هاد ال NH3 فيها الهيدروجين، ولكن واش فيها كربون؟ ما فيهاش كربون، فيها غير الهيدروجين. دونك واش غنسميها ماتيير اورغانيك ولا ماتيير نو اورغانيك وهي فيها غير الهيدروجين بوحدو؟ دونك اكيد غادي تسمى ماتيير نو اورغانيك. مزيان. عندنا الاش دوزو. الاش دوزو هو الماء. شنو فيه؟ فيه لاطوم ديال الهيدروجين ولاطوم ديال الاكسجين. واش فيه لاطوم ديال الكربون؟ ما فيهش لاطوم ديال الكربون. دونك فين غادي يكون؟ غادي يكون في لي ماتيير نو اورغانيك. وعندنا هنايا CH3. عندنا هاد الموليكول ديال CH3 COOH. شنو فيها؟ فيها كربون وفيها هيدروجين. فيها كربون وفيها هيدروجين. دونك فيها لي زاتوم دو كربون وفيها لي زاتوم ديدروجين. دونك شنو غتكون؟ غتكون بيان سور ماتيير اورغانيك، حيت حنا قلنا الاساسي اللي خاصها تكون منه لا ماتيير اورغانيك هما الكربون و الهيدروجين. مزيان. عندنا لو بابي، وهادشي شفناه في الكور. لو بابي واش هو ماتيير اورغانيك ولا نو اورغانيك؟ حنا قلنا لو بابي ملي كنحرقو كيعطيني لو وكيعطيني ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2. دونك هاد لي برودوي هادو شنو فيهم؟ فيهم الكربون وفيهم الهيدروجين. هذا دليل على ايش؟ على ان لو بابي فيه لو كربون و لو ديوكسيجين سولو لا لوا دو كونسيرفاسيون دي زاتوم. مزيان. دونك لو بابي وكيكون من لي ماتيير اورغانيك. وخلاص حنا اصلا شفناه في الكور الاولاني وقلنا لي ماتيير اورغانيك كوم لو بوا لو بابي. واضح هادشي شفناه. كوم لو بلاستيك وجميع انواع ديال البلاستيك راهم سون دي ماتيير اورغانيك. دونك هنا يبقى لنا الاف او. هاد الاف او شنو هو لو فير. اين فامي كينتمي ليها لو فير. لي ميتو ما قلناش كينتمي لي ماتيريو. دونك اف او. دونك هاد اف او هادي واش فيها الكربون والهيدروجين؟ ما فيهاش الكربون وما فيهاش الهيدروجين. دونك هي ماتيير نو اورغانيك. وعندنا هنايا سي او اللي هو الكويفر. الكويفر شنو هو؟ ميتال. دونك هو ماشي ماتيير اورغانيك، هو ميتال. هنايا باش اغلبيه ديال الوليدات كاين اللي غادي يشوف ليا هنايا السي ويقول لك راه فيه كربون. لا ولدي، هذا راه ماشي كربون، هذا راه لو سامبول ديال الكويفر سي او. دونك هذا ماشي كربون. دونك هذا ماتيير نو اورغانيك. وعندنا الكائمينوكات. واش هنا عندنا الاكسجين؟ واش هنا عندنا كربون وعندنا الهيدروجين؟ ما عندناش كربون ما عندناش الهيدروجين. دونك غادي يكون في لي ماتيير نو اورغانيك. وعندنا البي او. شنو هو البي او؟ هو البولي ايثيلين. والبولي ايثيلين شنو هو؟ هو بلاستيك. وقلنا الاحتراق ديال البلاستيك في الدرس شنو كيعطيني اللو اللي هو الاش دوزو، وكيعطيني ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2. يعني كيحتوي ليا على الاكسجين في لي برودوي، وكيحتوي ليا على الكربون، وكيحتوي ليا على ياش؟ على الهيدروجين. حنا كنقولوا بان لي ماتيير اورغانيك خاصها تكون كتكون اساسا من ياش؟ من لي كربون ومن لي هيدروجين. وبما ان لي برودوي ديال هذا الاحتراق ديال البولي ايثيلين كيعطينا الهيدروجين وكيعطينا الكربون، دونك هو غادي يكون في لي ماتيير اورغانيك. خلاص حنا قلنا انه من نوع من انواع ديال البلاستيك، والبلاستيك كيتكلاسا في لا فامي ديال لي ماتيير اورغانيك. عندنا البي في سي حتى هو نوع ديال البلاستيك. دونك حتى هو ملي الا حرقناه كيعطينا في النواتج ديالو كيعطينا لو وكيعطينا ديوكسيد دو كربون. دونك كيتكون اساسا من اياش؟ من لاطوم ديال الكربون ولاطوم ديدروجين. دونك حتى هو غادي يكون ماتيير اورغانيك. وعندنا الاج ان او 3.
هنايا واش عندنا عندنا شي كربون وعندنا شي هيدروجين؟ ما عندناش، دونك غادي يكون ماتيير نو اورغانيك. وهنا عندنا الاش سي ان سي 4 اش 10، عندنا هيدروجين مزيان، عندنا كربون مزيان، عندنا كربون، عندنا الهيدروجين. الشيء ليسونسيال يكون عندك كي كربون واحد وهيدروجين واحد، هذيك راها ماتيير اورغانيك، واضح؟ دونك غادي يكون في لا ماتيير اورغانيك. اي اخر حاجه عندنا سي اش 4 حتى هو فيه كربون وفيه هيدروجين، دونك حتى هو غادي يكون من لي ماتيير اورغانيك مزيان. دونك هنا غادي يكون سهل لنا ليكزارسيس ديالنا. غادي ندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. قالك لا كومبيسيون دو بابي دون لو اي لو ديوكسيد دو كربون، الاحتراق ديال الورق كيعطينا الماء وكيعطينا ديوكسيد دو كربون اللي هو سي او 2 لاش دوزو و سي او 2 مزيان. قالك اسيدي سيتي لو نو دي رياكتيف. دابا حنا شنو حرقنا لو بابي، وقلنا الاحتراق ديال لو بابي شنو خاصو ديوكسيجين. دونك بالنسبه لي رياكتيف قلنا هما دوك المتفاعلات. شنو كان عندنا في الاول ولي برودوي هو شنو عطاونا، شنو نتج لينا عليهم. دونك بالنسبه لي رياكتيف عندنا لو بابي وعندنا لو ديوكسيجين، واضح؟ يعني لو بابي حرقناه في الهواء فلاغ، يعني حرقناه في ديوكسيجين باش عطانا لو وعطانا الديوكسيد دو كربون. السؤال الثاني قالك سيتي لي نو دي برودوي افيك لور فورميل شيميك ديالاش. هنا سولني على لي رياكتيف، انا درتهم ليه هما لو بابي ولو ديوكسيجين. هنا على من سولني على لي برودوي، سي كلير. دونك بالنسبه لي برودوي حنا قلنا الاحتراق ديال لو بابي شنو عطانا لو وعطانا ديوكسيد دو كربون، سي كلير. دونك بالنسبه لي برودوي غادي يكونوا هما لو. وشنو هي لا فورميل شيميك ديال لو؟ هي لاش دوزو. وشنو هي لا فورميل شيميك ديال ديوكسيد دو كربون؟ هي سي او 2. دونك عندنا لو اي لو ديوكسيد دو كربون. بالنسبه لا فورميل شيميك ديال لو هي لاش دوزو، وديال ديوكسيد دو كربون هي سي او 2. بالنسبه لهاد لو كور راه ساهل، شي يكفيكم انكم تسمعوا الكور تنتبهوا مزيان، تقيدوا عندكم معلومات اللي بانت لكم نتوما بليز امبورطون، تخدموا لي زيكزيرسيس صافي. دونك ما يبقاش عندكم فيه اشكال نهائيا لان الكور راه سهل بزاف، واضح؟ دابا ندوزو لا كيسيون نيميرو 3. قالك écrire le bilan de cette réaction. ها هو سيدي لو بيلون دو لا رياكسيون. بالنسبه حنا عندي لي رياكتيف سولني عليهم في الاول وكتبتهم ليه، ولي برودوي سولني عليهم في لا كيسيون 2 عطيتهم ليه. ودابا شنو ما بقى ليا نجيب لي رياكتيف نحطهم هنايا ولي برودوي نحطهم هنايا، واضح؟ دونك بالنسبه لي رياكتيف قلنا لو بابي بلس ديوكسيجين، ها هي البابي بلس ديوكسيجين. وبالنسبه لي رياكتيف قال لك بان لو بلس ديوكسيد دو كربون، دونك ها هو لو بلس ديوكسيد دو كربون. بالنسبه لهنايا راه ضروري كنقول لكم دائما خصكم تقراو هادشي اللي كيعطيكم هنايا في الاول، هاد النص ديال التمرين ضروري خصكم تقراوه لان تيكون عندكم فيه النص ديال الجواب. الا لاحظتوا هنا قال لك لا كومبيسيون دو بابي، يعني عطاك الاحتراق ديال البابي وعطاك لي رياكتيف، وانا عارف بان البابي باش فين كيتحرق ليا في الهواء، يعني شنو لازمو ديوكسيجين. وعطاك اسيدي بانه شنو كينتج ليا لو ديوكسيد دو كربون، ها هو عطاهم لك، واضح؟ انت ما عليك الا كل حاجه تحطها في بلاصتها. دونك هنايا عندنا لو بيلون د رياكسيون هذا، او ممكن نعبر عليه بالبابي بلس او 2 يعني بلي سامبول ديالهم كيعطيني لاش دوزو بلس سي او 2 مزيان. عندنا لا كيسيون نيميرو 4 قال لك اسيدي ديدوير لي نو دي زاتوم كي اكزيست دون لو بابي. اشنو قال لك هنايا؟ وقال لك اسيدي واستنتج ليا الاسماء ديال هاد لي زاتوم اللي كيحتوي عليهم هاد لو بابي، واضح؟ حنا قلنا بان لو بابي من خلال هاد لو بيلون د رياكسيون اشنو نتج ليا الاش دوزو ونتج ليا سي او 2. هنايا شمن اتوم عندي؟ اتوم ديدروجين. وهنا شمن الاتوم عندي؟ الاتوم دو كربون، واضح؟ دونك بالنسبه شنو كنستنتج من هاد الشيء؟ بان لو بابي، حيت هاد الشيء منين جا من الاحتراق ديال لو بابي في الديوكسيجين، واضح؟ ما جاش من شي بلاصه اخرى، راه جا من لو بابي. دونك شنو كنستنتج؟ بان لو بابي مالو il contient les atomes d'hydrogène et les atomes de carbone. Donc les atomes qui existent dans le papier هما le carbone اللي لو سامبول ديالو C et l'hydrogène اللي لو سامبول ديالو كي داير H. مزيان. ومن بعد قال لك في اخر سؤال كوبوتون دير sur le papier. اشنو ممكن نقول على لو بابي؟ انا سيدي لقيت بان لو بابي كيتكون ليا من الكربون وكيتكون ليا من الهيدروجين، دونك شنو ممكن نقول على لو بابي؟ كنقولوا عليهم بانهم سو سون دي ماتيير اورغانيك. دونك selon la loi de conservation des atomes, le papier se constitue essentiellement d'atomes de carbone et d'hydrogène.
شنو كتعني هذه الجمله؟ يعني انطلاقا من هذاك القانون ديال انحفاض ذرات نوعا وعددا، حيت حنا باش كنقادو واحد لا رياكسيون شيميك قلنا خاص يكون عندي نفس لي زاتوم اللي عندي في لي برودوي هما اللي يكونوا عندي في لي رياكتيف، وقد لي زاتوم من نفس النوع اللي عندي في لي رياكتيف خاصهم يكونوا عندي في لي برودوي. هذا هو القانون ديال المعادلات. دونك هذاك الشيء علاش قلنا هنايا سولون لا لوا دو كونسيرفاسيون دي زاتوم لو بابي كونستيتيو اسونسييلمون داتوم دو كربون اي دو ديدروجين. مزيان. عاد شنو ممكن نقولوا عليه؟ نقولوا عليه بانه هو شنو هو البابي؟ سي ان ماتيير اورغانيك. دونك لو بابي ايت اون ماتيير كي دايره اورغانيك. علاش؟ لانه كيتكون ليا من الكربون وكيتكون ليا من الهيدروجين. مزيان. دونك كنتمنى هاد لي دو زيكزارسيس يكونوا واضحين. الا كان عندكم اي مشكل فيهم خليوها لنا في التعليق.